أطلقت الجمعية الأردنية لرياضة الصيد الفوجين الخامس والسادس من طيور الشنار إلى الطبيعة، وذلك ضمن نهج الجمعية للحفاظ على ثروات الوطن الطبيعية وعلى رأسها الطيور، بهدف ترسيخ مفهوم الصيد الملتزم ومكافحة الصيد الجائر. أطلقت الجمعية الأردنية لرياضة الصيد 850 من طيور الشنار والفزنت من أجل ترسيخ مفهوم الصيد الملتزم ومكافحة الصيد الجائر، وذلك بحضور وزارة البيئة ووزارة الزراعة. الجمعية الأردنية لرياضة الصيد من أهم أهدافها هو إكثار الشنار وإطلاقه إلى الطبيعة. الصياد مفروض يعطي للطبيعة جزء من اللي بيأخذه. نحن مع تنظيم الصيد، مع الصيد المستدام. نتمنى على المسؤولين الوعي على اللي عم نعمله. نحن كجمعية ما بناخذ أي دعم على كل نشاطاتنا من أي جهة كانت. نحن قائمين بأعمالنا لحالنا، بس بتمنى المسؤولين يوعوا ويشوفوا ويساندوا جمعية زي هاي، لأنه نحن شغلنا فريد من نوعه بالأردن. وتبنى الدكتور غسان الخياط تزويد الجمعية بالطيور لإطلاقها إلى الطبيعة مجانا، وذلك للمساهمة في إدامة حياة هذه الطيور. يتعرض بعض أنواع الطيور للصيد الجائر، منها صيد الحجل والأنواع الأخرى، لدرجة وصلت حد الانقراض. فمن حوالي 6 سنوات وأنا بربي طير الحجل وبطلقه في البرية. طبعا هذا جهد شخصي، لغاية الآن صار عندنا أكثر من 5000 طير مطلق في البرية. أتمنى من إخواننا الصيادين إنه ما يصيدوا طير الحجل، هو هلأ ممنوع صيده لكم من سنة، عشان يسمحوا له بالتكاثر. جمعية رياضة الصيد الأردنية تعيد للطبيعة توازنها من خلال إكثار الطيور والحفاظ عليها من الصيد الجائر. محمد العويمر، التلفزيون الأردني.